الشهر الفضيل المبارك. اللهم أنزله علينا بالمن والبركات واجعله شهرا مباركا. قل اللهم آمين. اللهم آمين. من يقول لي ما هي أركان الإسلام؟ تفضلي. أركان الإسلام شهادة. أحسنت. إقام الصلاة، إيتاء الزكاة، صوم رمضان، حج بيت الله لمن استطاع إليه سبيلا. جيد. من الأركان التي ذكرها زميلكم أيوب هنا ما هو الركن الرابع؟ من يقول لي ما هو الركن الرابع؟ بدر الدين. ما هو؟ صوم رمضان. أحسن، جيد جدا، شكرا. صوم رمضان. من منكم يشرح لي ما معنى الصوم؟ أشرف تفضل. الفجر حتى غروب الشمس. برافو، أحسنت. أكم صايمين اليوم ولا لا؟ لا. أنا صايم. أنا صايم. لا من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي قالوا الهلال زار الحبايب، قلنا يا أهلا يا هلال غايب. مصحف وشمعة بالسجدة دمعة، يتلو الإمام والحارة سمعة. يا ابونا بنبوسها يرضى، برضاك علينا خالقنا يرضى. رمضان ما يحلى الا بدعائك، راضي علينا يا رب ترضى. ايدك يا ابونا بنبوسها يرضى، برضاك علينا خالقنا يرضى. رمضان ما يحلى الا بدعائك، راضي علينا يا رب ترضى. بحسك يحلى دعانا، بنبوس برجلك حبك شفانا. أمي يا حب إيدك عليا، تمسح بشعري نسمع رضانا. أمي بحسك يحلى دعانا، بنبوس برجلك حبك شفانا. أمي يا حب إيدك عليا، تمسح بشعري